السلام عليكم، اهلا بيكم في الجزء الثاني. عشان تفهم الجزء الثاني لازم تتابع الجزء الاول اللي هو كان الرسم. الفيديو هيظهر فوق في علامة الاي، ممكن تتابعه الاول عشان تقدر تفهم الجزء اللي احنا شغالين فيه دلوقتي. يلا بينا نبدأ الفيديو. بص يا فنان، قبل ما تبدأ تركيب زاوية وتبدأ شغل فيها، المفروض ان كل قطعة من دول منعزلة عن التانية، والمفروض ان كل قطعة منهم هتنور ليد. لو انت بتعملها على سقف خرسانة على طول يبقى انت هتضطر ان انت تجيب خرطوم كهرباء وتكسر في الخرسانة، تنقل خرطوم كهرباء ما بين كل قطعة وقطعة، يعني تتربط كلها ببعضها عن طريق خرطوم كهرباء. طبعا في الحالة دي هتستخدم اصغر مقاس خرطوم كهرباء اللي هو الخرطوم ال11 مللي. هنبدأ دلوقتي في مرحلة تركيب الزاوية. هوريك قطعتين اتنين بيركبوا ازاي، والباقي كله هيركب بنفس الطريقة. هتجيب عود الزاوية بتاعك وتقطعه تقطيع صغير تقريبا كل 2 سنتي. طبعا في حالة ان السقف بتاعك خرسانة فهتثبت الزاوية بتاعتك بفشر 6 مللي ومسمار سن صاج 3 سنتي ونص. تبدأ ان انت تظبط الزاوية بتاعتك على العلام زي كده. الرسمة جاية بشطر، يعني لو في اي زيادة في الزاوية بتقطعها، وتبدأ ان انت تثبت الزاوية بتاعتك عادي، وتبدأ تتني الزاوية بتاعتك. يعني باختصار بتشكل الزاوية بتاعتك على الرسمة بالظبط. الاتجاه المتقطع في الزاوية بيكون للداخل، والخارج كله بتلفه بالجبس. طبعا لازم تقصها بالمقص وتقطعها بزاوية عشان تقدر تجمعها مع التانية وما تخرجش بره الرسمة، تكون داخل الرسمة. هنبدأ دلوقتي في مرحلة تركيب شرايح الجبس. هتجيب قطعة جبس، السقوط بتاعك المفروض ان هو بيكون 15 سنتي، عشان لما تركب الجبس وتاخد مقاس على 12 سنتي وتحط الميزان وتوزن تشيل كل الزيادة اللي في الرسمة. يعني هتوزن الرسمة بتاعتك وتشيل منها الزيادة، فالطبيعي ان انت بتقطع 15 عشان تصفي على 12، وبتقطعها من على الوش زي كده. هوريك قطعة واحدة بس بتتعمل ازاي. بتركبها كده وبتبدأ ان انت تربطها بالمكيتة بتاعتك عادي، وبتركب الشريحة التانية. وبالنسبة للقطعة الصغيرة هتيجي على الوش البيج وتديها تقطيعتين بس كده، لان هو كيرف خفيف جدا يعني. وبتبدأ تظبطها كده على الزاوية. بالمنشار بتاعك وبتقطع اي زياده. اهم حاجه انك ما تقطعش بايد واحده كده، المفروض ان تكون ايدك دي تكون ساندة المنشار من فوق، يعني بحيث ما يخرجش عن مساره، يعني زي كده. وبالنسبة للزاوية اللي هتركب على الحرف، بتجيب عود الزاوية وبتقطعه تقطيع كبير شوية، وليكن مثلا كل 5 سنتي، لان هو دوران خفيف جدا. تمام؟ بتقطعها ازاي؟ بتسند الزاوية كده بحيث تاخد علام بايدك، بتمسك بالمقص بتاعك ماسكة خفيفة كده وفي الاتجاه ده، وتقطع بزاوية زي كده. بتتني الزاوية بتاعتك كده وبتحاول ان انت تشكلها على نفس الشكل ده. بتركب كده وبتبدأ تثبتها في الحرف عادي. وبالنسبة للقطعة دي بتجيب عود الزاوية مقطعه زي كده وتبدأ تركبه كده. طبعا الزاوية هتبرز من تحت، فالمفروض ان انت تقطعها بشطر بحيث تركبها تكون كده. يعني كل اللي انت بتعمله ان انت بتحاول تشكل الزاوية على نفس الشكل، وبتقطع الحرفين بتوع الزاوية بزاوية بحيث تركبها كده، وبتثبتها من الخارج بمسامير.
وبتجيب قطعة زاوية تانية بتتنيها العكس زي كده وبتبدأ تركبها عادي. بتركب الجبس الخارجي والزاوي بنفس الطريقه. هنيجي دلوقتي لمرحله المعجون. هتجيب جردل نظيف عادي وبتحط فيه كميه الميه اللي انت شايفها مناسبه ليك. ده المعجون اللي انا بستخدمه اسمه ايزي فيل. اي نوع معجون جبسي هيمشي معاك. بتحط المعجون بتاعك في الميه زي كده وتبدا ان انت تقلب المعجون بتاعك عادي، وبتكون دي الكثافه بتاعته، ولا شديد ولا ضعيف، يعني بيكون وسط. هتمسك كل قطعه منهم تمعجنها معجون كويس، يعني تديها وشين او 3. المهم ان بيت الليد من الداخل لازم يكون متمعجن ومتفنش كويس. دي السكاكين اللي انا بشتغل بيها، طبعا يفضل ان هي تكون ستانلس. وبما اني شغال في قطع دورانات بجيب حاجه اسمها باغه بلاستيك او سكينه بلاستيك. بتبدا تاخد قطعه معجون كده على السكينه وتبدا ان انت تمعجن عادي. طبعا ده عشان دوران، فالطبيعي ان انت تعمل طبقه، يعني المعجون اللي تحطه تشيله تاني، لا احنا مش عايزين كده، ده دوران عايزين نظبطه، فالطبيعي ان احنا نديله اول سكينه دي بنديله طبقه. هنبدا دلوقتي ان احنا نقفل فلات. اللوح بتاعك مش هيجيب الرسمه كلها، الطبيعي ان انت بتجيبها على نصين. هنبدأ دلوقتي نقسم السقف نصين ونعمل علام على شكل زائد زي اللي عملناه في الجزء الأول. كده احنا قسمنا السقف بتاعنا نصين. هنجيب نفس البرجل اللي رسمنا بيه أول دايرة، طبعا تقدر ترجع للجزء الأول وتشوف البرجل كان على كام. هنبدأ نثبته ونرسم دايرة. هنبدأ دلوقتي نقسمها على 5. هنقسمها على 5 بإيه؟ بنفس البرجل اللي احنا قسمنا بيه الدايرة الأولى على 5. وهنبدأ منين؟ هنبدأ من نفس المكان اللي بدأنا فيه في البداية. هنبدأ نرتكز من أول الدايرة من تحت بدون تغيير في أي مقاس، مع تقاطع خيط النص، ونعمل تقاطع. التقاطع اللي عملناه هنرتكز عليه ونعمل تقاطع تاني. عملت التقاطع بترتكز عليه وبتعمل تقاطع تاني. التقاطع اللي عملناه هنرتكز عليه ونعمل التقاطع الاخير. كده احنا قسمنا الدايره بتاعتنا على 5. المفروض دلوقتي ان احنا نبدا ان احنا نرسم الورده تاني. بص يا فنان، نفس البرجل اللي احنا قسمنا بيه الدايره على 5 هو ده البرجل اللي بنرسم بيه الورده. تمام؟ البرجل ده هتسيب فيه قيمه بيت ليد للخارج 5 سم، وبتعمل علام وبتعمل فتحه زي الفتحه دي، وابدا اثبته عند اول نقطه. البرجل بيثبت عند ال5 تقاطعات اللي عملناهم في الدايره، لكن احنا هنا سيبنا للخارج قيمه بيت ليد 5 سم. ونبدا نركب القلم بتاعنا ونلف نرسم دوران زي كده. الدوران اللي احنا بنرسمه بنخرج بيه بره الدايره. ليه؟ لان احنا سيبنا قيمه بيت ليد 5 سم. وتبدا تشيل البرجل من مكانه وتنقله على النقطه اللي بعديها. انهي نقطه؟ مش عند الورده، لا، عند النقطه اللي احنا قسمنا بيها الخماسي. وتبدا تثبت البرجل بتاعك وتبدا تلف ترسم دوران، وتبدأ تثبت البرجل عند النقطة اللي بعدها. القلم بتاعك بتركبه عند علام الليد الخارجي اللي احنا سيبناه ال5 سم، وتبدأ ترسم دوران بحيث نكون سيبنا قيمة بيت ليد للوردة من الخارج. بتثبت البرجل عند النقطة اللي بعدها وتبدأ تركب القلم بتاعك وترسم دوران. ونبدأ نثبت البرجل عند آخر نقطة ونبدأ نرسم دوران. وكده نكون رسمنا الوردة الخماسية هي. كل الفرق ان احنا سيبنا قيمة بيت ليد. كل العلامات او الخطوط الداخلية احنا مش عايزينها، احنا عاوزين العلام الخارجي بتاع الوردة بس. هنبدأ دلوقتي نحدد او نرسم الخطوط اللي احنا بنقطع بيها الوردة. هنجيب نفس البرجل اللي كنا بنقطع بيه الخطوط بتاعة الوردة. هنبدأ نخش من اليمين ومن الشمال قيمة بيت ليد 5 سم، وبتعمل فتحتين 2 زي الفتحتين دول. عملت فتحتين 2 بيت الليد، هنرتكز بالبرجل في نفس المكان اللي هم ال5 نقط بتوع الخماسي. هنرتكز عليهم هم. كل اللي احنا بنعمله هم خطين 2 او دورانين 2. بتركب القلم بتاعك وبتبدأ ترسم دوران، وتنقل القلم بتاعك في علام بيت الليد التاني ترسم دوران. هتنقل البرجل بتاعك على النقطة اللي بعدها اللي هي تقاطع الخماسي مع الدايرة، وتبدأ ترتكز بالبرجل على النقطة اللي بعدها، وتبدأ ترتكز بالبرجل على العلام اللي بعده.
ترتكز بالبرجل عند اخر علامه. احدد لك 3 قطع بس عشان تفهم شكل الرسمه. ونبدأ تقطيع. وكده الوردة بتاعتنا تكون اتقطعت. زي ما قلت لك في البداية، الافضل ليك ان انت تعملها على مقاس اكبر، مثلا تكون 2 متر في 2 متر. ليه؟ عشان تسيب مسافة بيت ليد كبيرة براحتك. يعني انا مثلا كنت سايب 13 و13 26 عشان انا بقطع الوردة على زاوية. لما بتيجي تلف دوران، الدوران ده بيضيق لان انت بتقطع باتجاه زاوية. يعني ال 26 لما تبدأ تلفها دوران ادتني 16 سم. سبت بيت ليد 5 من اليمين وسبت بيت ليد 5 من الشمال، يعني 10 سم. اتبقى معايا 6 سم. لما تركب شريحة جبس خارجية سنتي ونص وتركب شريحة جبس خارجية سنتي ونص، يعني كده 3 سم. 3 من 6 هيتبقى 3 سم فراغ. هتبقى برضو شكلها حلو، بس الافضل ان انت تعملها على كبير عشان تسيب فراغات كبيرة في بيت الليد. وفي نفس الوقت قطعة صغيرة زي النجمة دي المفروض ان هي تكون اكبر. انا عارف ان شكلها حلو ومكملة الرسمة، بس برضو هي ضعيفة حساسة مش قوية. من اقل خبطة هتتكسر. فلما الرسمة تكون اكبر النجمة دي هتكون اكبر. اغلب الناس اللي بيعملوا الرسمة دي بيجوا عند النجمة اللي في النص مش بيعملوها، بيعمل بدلها دايرة صغيرة. برضو هيكون شكلها حلو وجميل. يعني من البداية بيرسم الرسمة كلها وبيحدد كل القطع الخارجية، ويجي في النص بيعمل برجل صغير وبيرسم دايرة صغيرة، والدايرة دي بيرجع يسيب ليها قيمة بيت ليد فبتبقى اكبر شوية. وبما ان الدايرة بتبقى قطعة ماسكة في بعضها فبتبقى قوية، فبتبقى عملية اكتر او بتبقى احسن. ولو حبيت ان انت تعملها بنفس المقاس 1.5 متر في 1.5 متر، فالافضل ان انت ما تحددش النجمة. يعني ارسم الرسمة كلها وخلصها، وتيجي في النص تعمل برجل صغير وتعمل دايرة تكون دايرة بديلة للنجمة. برضو هيكون شكلها حلو وجميل. وبتجيب الزاوية بتاعتك بتقطعها بنفس الطريقة، وبتبدأ ان انت تركبها من ورا الرسمة وبتثبتها بالمسامير بتاعتك كلها من على الوش. وبتجيب شريحة جبس صغيرة مقاس 6 سم عشان تقفل بيها وش بيت الليد، وبتثبتها على الحرف زي كده، وبتبدأ ان انت تثبتها بالمسامير عادي. ولو في اي زيادة بتجيب الفارة بتاعتك وبتبدأ ان انت تشيل الزيادة بتاعتك زي كده. هتعمل الرسمة كلها بنفس الطريقة، تركب زاوية الحرف وتركب شريحة الجبس الخارجية. يا رب تكون الفكرة وصلت. مفيش داعي ان انا امعجنها او كده. صعب ان انا اجيب كابل الليد وانور لك كل قطعة لوحدها، هي منعزلة عن بعضها. اهم حاجة في الموضوع كله ان انت الفكرة وصلتك. ولو حابين ان انتوا تشوفوا افكار تانية زي كده يا ريت تكتبوا لي تحت في التعليقات. وكده الفيديو بتاعنا يكون خلص. ولو انت بتشوفنا لاول مرة والفيديو عجبك انزل تحت اشترك في القناة. والناس اللي بتشوفنا على طول لايك شير على الفيس، الحاجات الجميلة دي. سلام عليكم.